مشاهدي قناة شام، قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في هذا البث المباشر مباشرة من مدينة المحمدية بالضبط سوق اللويزيه. جينا نشوفوا يعني الاثمنه ديال الخروف، يعني يمكن ما كنتم معنا مشاهدينا الكرام بالجودة العالية ديالهم بالجماليه. الحمد لله الخير موجود هذا العام هذا، يعني الناس تيقول لك الحولي قليل، الناس تيقول لك الحولي ما كاينش، فانتم الخيرات ديال الله هي موجودة، كلشي كاين، يعني الثمن حتى هو كاين، يعني كما كتشوفوا معنا غير هي الثمن كيف ما كتشوفوا معنا هذا الخير هذا الثمن ديالهم 3000 درهم الواحد. واش في نظركم يستاهلوا الثمن هذا؟ واش في نظركم الثمن ديال 3000 درهم هو مناسب؟ واش في نظركم يعني الثمن هذا، خصوصا اننا كنعرفوا بزاف ديال الناس كثر لقاو وقال ان الثمن ديال الحولي غلا، الثمن ديال الحولي ما بقاش في السوق، الحولي ولا قليل، الحولي هادي. فهانتوما كما كتشوفوا هاد الخرفان هادو مولاهم باغي فيهم جملة 58000 ريال والواحد 60000 ريال fixe الاخوان، ثمن fixe يعني كما كتشوفوا معنا مشاهدين متابعينا. فانتم معنا على المباشر مباشرة من سوق اللويزيه هنا بمدينة المحمدية. كيف ما قلنا هذه الاشميه ديال الخروف، هذا هو الخيرات ديال الله عز وجل، هذه هي الخيرات ديال البلاد كيف ما كنتم معايا مشاهدي شوف تيفي. يعني كما قلنا هادو هما يعني هاد الخرفان هادو طالب فيهم مولاهم 60000 ريال الواحد، يعني كلهم باقي سنان الحليب، باقي صغار ولاد العام. واش يستاهلوا الثمن هذا؟ واش في نظركم نتوما تقدروا انكم تشريوا هذا الحولي بهذا الثمن هذا؟ فانتم كما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا، يعني مولاهم هادو طالب فيهم 60000 الواحد، هادو هما الحجم ديالهم. يعني ما عرفتش واش في نظركم نتوما غيجيكم حجم كبير ولا صغير ولا moyen. فهادو هما هادو نقدروا نقولوا اعوام اللي فاتت كنتي تاخذهم بهذيك 36 38 40، فاليوم مولاهم طالب فيهم 60000 ريال الاخوان، 60000 ريال الاخوان. اللي في نظركم واش هذا الثمن هذا هو ثمن مناسب؟ واش نتوما انكم في المستطاع ديالكم انكم تشريو حولي بهذا الثمن؟ واش في المستطاع ديالكم انكم تشريو حولي ب 60000 ريال؟ واش في المستطاع ديالكم انكم تشريو حولي بهذه الجودة هذه وبهذه الملوحيه هذه وبهذه السمونيه يعني ب 60000 ريال و 56000 ريال جملة كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا. يعني شوفوا معنا مشاهدينا الكرام، هادو هما الخيرات ديال الله عز وجل، هادو هما يعني كيف ما قلنا الجمالية ديال البهيم. يعني كيف ما قلنا يعني ما كاينش غير يعني كاين بزاف ديال الحواله مولاهم طالب فيهم 60000 ريال هنا في السوق ديال اللويزيه كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا. يعني كما قلنا ان مولاهم طالب فيهم 60000، يعني باقي لحد ان حد ما عطى فيهم الثمن، باقي لحد ان حد ما قال جهدو، يعني الناس عطاو يعني كما قلنا تيقول تتسول يقول لك 60000 ريال 58 60، يعني يقدر يخلي لك هذيك 54 56 58 يبيع لك. ولكن شوفوا معنا مشاهدينا الكرام واش يستاهل الثمن هذا ولا لا؟ واش نظركم يعني الثمن يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا، يعني واش نظركم يعني الثمن هذا هو ثمن مناسب؟ واش نظركم الثمن هذا كما قلنا ديال 56 58 حتى 60000 ريال، واش نظركم انكم تقدروا تشريو حولي بالثمن هذا؟ واش نظركم تقدروا تشريو يعني الحولي؟ يعني حنا قبل بعض اللحظات غادي نشوفوا البرنامج ديالنا وغادي نشوفوا واش غنلقاو حولي ب 60000 ولا لا، ولا ب 30000 ولا لا. فنتمناو اننا اليوم نلقاو يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام يعني هذا 3000 درهم. يعني الحمد لله كم من الناس اللي كيتسائلوا تقول لك واه البهيم قليله، البهيم ما كايناش، الحولي قليل في السوق، الحولي اخوان الحولي راه كاين، يعني الناس كيتخلعوا على والو، الحولي راه كاين، البهيم راه موجودة. هانتوما كما كتشوفوا معنا راه الخير موجود الاخوان، الخير موجود. هانتوما يعني مولاهم طالب فيهم 60، هادو مولاهم طالب فيهم 58، هانت هادو هذا 58 الاخوان، هادو 58 اللهم بارك. يعني كيف ما كتشوفوا معنا يعني كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا، يعني كيف ما قلنا جمالية وجوده عالية. يعني كيف ما كتشوفوا واش في نظركم في الاستطاعة ديالكم انكم تشريو الحولي بهذا الثمن؟ واش في نظركم نتوما يعني مستعدين؟ واش في نظركم 1500 درهم واش مزيانه الاخوان؟ يعني كنتمناو انكم تخلونا في التعليق وتقولوا واش 1500 عفوا واش في نظركم يعني ماشي اخوان الناس تيقولوا 1500 3000 درهم الواحد، 1500 ما جبتكش نص حولي. يعني راه لحد الان حنا يلاه غادي نقلبوا غنشوفوا واش غنلقاو 1500. يعني هانتوما كيما كتشوفوا 3000 درهم عندك تاخذ، ما عندكش ما غتاخذش. كيجي كيقول لك بحال هكا تيقول لك ما تشاور تشاطر معايا ما والو، 3000 درهم باغي فيه، عطية 3000 درهم وسير الله يعاونك، ما عندك 3000 درهم راك ما غتعيطش. يعني هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا معنا الناس كيجيو كيقلبوا الخروف كيقلبوا الحولي، يعني كيف ما قلنا يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدي شوف تيفي. فانتم معنا على المباشر مباشرة من مدينة المحمدية سوق اللويزيه. يعني هانتوما كتشوفوا يعني الناس كاين رواج كبير، عدد كبير ديال الناس كيجيو باغيين يتقداو، عدد كبير ديال الناس باغيين يجيو يشريو الحولي. واش في نظركم يعني كما قلنا الثمن هذا ثمن مناسب حوالي 60000، واش في نظركم ثمن مناسب في المتناول ولا لا؟ فانتم كما كتشوفوا معنا هذا هو الحولي ديال 60000 ريال كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا. فانتم معنا على المباشر مباشرة من سوق الوزيه مدينة المحمدية الى هنا، يعني كما كتشوفوا معايا مشاهدينا ومتابعينا يعني حولي ب 60000 ريال. يعني انتم كما كتشوفوا الجمالية ديال الحولي، جمالية الخروف اللي كاين هنا كيف ما قلنا، اللهم بارك. هذه الخيرات ديال الله عز وجل، الخيرات ديال الله سبحانه وتعالى. يعني كيف ما قلنا انه 60000 ريال، يعني كيف ما كتشوفوا 60000 مولاي، يعني عطاو 56000 ريال، يعني هو ما بغاش، يعني كيف ما قلنا يعني مولاو كما قلنا يعني 60000 ريال هو الثمن ديال الحولي هنا بالسوق ديال الويزيه. الى هنا مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تي في، نكتب هذا القدر على امل نلقاكم بعد قليل في مباشر اخر. وكنتمناو انكم تخلوا لنا في التعاليق تقولوا لنا واش نظركم ثمن مناسب ولا ماشي مناسب، واش نظركم الثمن ديال الحولي هذا يعني واش يستاهل هذا الثمن ديال 3000 درهم ولا ما يستاهلش الثمن ديال 3000 درهم، واش 3000 درهم رخيصة ولا غالية. الى هنا وصلنا لنهاية هذا البث، على امل نلقاكم في مباشر اخر. شكرا والى اللقاء. فاحنا نشوفوا واش غنلقاو ولا لا. كاينه مليون، كاينه، الله يحضر السلامة وصافي، الله يرحمنا. لا كاين الغلاد. مشاهدي قناة شعب، قناة شوف تي في، مرحبا بكم في هذا البث المباشر مباشرة من سوق الوزيه نواحي المحمدية. كما عهدناكم دائما يعني في سوق الوزيه كنجيو كنقلبوا على حولي ب 1500 درهم، واش غنلقاو حولي ب 1500 درهم؟ واش غادي نجيو غنشوفوا حولي ب 1500 درهم؟ واش كاين في الرحبه هذا العام هذا حولي يساوي 1500 درهم؟ هادشي اللي غادي نقلبوا غنشوفوا اليوم زهرنا اش غادي يجيب لنا بهاد 1500 درهم، واش غيجيب لنا حولي ولا غيجيب حوليه ولا غيجيب خريف صغير ولا غيجيبوا لنا غير الدعاوي كيف ما كنقولوا حنا مشاهدينا الكرام. فبقاو معنا من خلال هذه الجولة هذه. فكما قلنا هذا الحولي هذا مولا طالب فيه 64000 ريال هو الثمن ديال هذا الحولي هنايا. فبقاو معنا مشاهدينا الكرام، غادي نقربوكم وتشوفوا الثمن ديال كل حاجة. غير هو راه اللي كنشوفوا الاخوان الحوليه راه كاين اكثر من الحولي هذا العام، الحوليه راه كاينه اكثر من الحولي هذا العام. ها انتم كيف ما كتشوفوا معنا الخيرات ديال الله عز وجل، يعني كيف ما كتشوفوا معنا المليح اللهم بارك، كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا المتابعين. يعني ها هي الحوليه اللي كاينه هي ولدها الرئيس. السلام عليكم، اش واقع في السوق اليوم الرئيس؟ بغينا نعرفوا الرخاء الثمن ديال هذه مشي الثمن ديال هذه كلشي مزيان. يعني هانتوما يعني من حقه ما بغاش يقول لنا الثمن، من حقه ما عرفناش الثمن ديالها. يعني هانتوما كما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا، يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام الجودة العالية اللهم بارك. يعني الكسابه ولاو كيرفضوا انهم يقولوا الثمن، علاش الله اعلم. يعني هانتوما وانت كي داير الرئيس، وانت كي داير الثمن الحاج؟ كاين الثمن بيني وبينك، راه قال لك هذا العام كاين الغلا، كاين الغلا بيني وبينك الحاج، كاين الغلا مول 30000 واش يعيد هذا العام؟ شحال؟ مول 30000 لا ما يعيدش، حتى 50 ما يعيدش، تيولي اخبار حوليه صافي. دابا الحوليه بشحال نجيبوا هذا العام الحاج؟ 50 44 45. دابا هاد المليحه هادي تبارك الله حنا كما كنشوفوا شحال ثمنها الحاج؟ هادي والده، هادي والده، ها وليده باغي تبيعها هي وليده، قول لي هي وليده، هي وليده بشحال؟ 40 35 30. هي وليده 40000 ريال. انتوما الاخوان، انتوما اللي ما بغاش 40000 ريال هي ولدها الاخوان. موسى اللي في المملكة انا نقول انا جاي عندك هي الناس المزارعة. خليني ندور معاك، خلي سيدي هذا، انا معاك، انا معاك، قول لي موسى اللي في المملكة بيني وبينك اللي عنده 50 ما يعيش، يدير 180 و90 180 و90 ايه 80 و90. ودابا بيني وبينك الحاج، بيني وبينك واحد ما خدام ما ردام كيتو شي واحد 50 ولا 60000 واش غيشري حوالي 100000؟ ما جاتش لي مسكين، الله يكون في العون. واش يدير؟ يعاونوه، يعاونوه، يعاونوه باش غنعاونوه، يعاونوا الدولة. وراه الدعم ما خديناش هاد العام الحاج، ولا ما خدوش الدعم نخرجوا بلا عيد. دابا الحاج في نظرك شكون اللي خلى البهيم تغلى؟ واش الكسابه ولا الشناقه ولا الشاري ولا اش عنده الفلوس؟ غلاهم الماكلة، العلف غالي، العلف غالي، شعير 100 ريال، الفول ب 1000 فرنك، واش غنديروا؟ واش غنوكلوا؟ الله يشوف من حال الدرويش الحاج. ان شاء الله. يلا انتم الاخوان الحوليه هي ولدها 40000 اللي بغى يكسب العام الجاي، ها انتم 40000. ها فين اخويا هذيك شي مزيان الله يحفظك، راه قال لك اخويا حوليه، ها هو ولدها قال لك حوليه ولدها. يعني انتم كيما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام حوليه هي ولدها 40000 راه ثمن مناسب. 40000 ريال. وكاين اللي ماشي باش يذبح، اللي بغى يكسب 190 راه ما كايناش اخويا العزيز. كاين ديال 90000، كاين ديال 100000. بيني وبينك انا دابا كندور باغي نجيب حوالي 30000، واش غنلقاه؟ ما غتاخذوش وما غتلقاش. دابا انا عندي 30000 ما 30000 ما غاش عايش لك. واللي بغى يعيط دير في جيبك وغتعاود ترجع للدار. واحد النهار سولت واحد كساب قال يشري بها bébé، سولت كساب قلت له عندي 30000 باش دير لي، قال لي شري بها bébé. شري بها bébé. اللي ما عندوش اش يدير اخويا العزيز؟ اللي ما عندوش غيدير، اللي ما عندوش هو ان شاء الله غيعيد. وكاين انت كتقول لي 30000 ريال ما تشريش لك حولي اخويا العزيز. ولكن باقي شويه، باقي يلاه باقي كعارف باقي شهر العيد. ولكن 30000 ما جبت لك حولي. دابا كتشوف حولي صغير 64000 ريال، 65000 ريال. ومش دابا رضيت 60000 80000. راه فينا هو الدرويش في هادشي كامل اخويا العزيز؟ درويش هاد العام هذا قول اش غنديرو؟ اش غنديرو؟ الله يستر وصافي. الله يرحمنا، الله يحفظك خويا العزيز، الله يبارك فيك. يعني هانتوما كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، الخير راه موجود هذا العام، اللهم بارك. كما كتشوفوا معنا الخير راه كاين، نحاولوا نشوفوا الثمن ديال كل حاجة ونقربوا لكم. يعني الناس تقول لك كاين الغلا، راه حنا كنشوفوا واحد باغي يبيع حوالي هي ولده ب 40000. يعني الناس اللي باغيين يكسبوا العام الجاي راه المليح كاين الاخوان، المليح راه كاين. غير هو واش نظركم يعني هاد الاثمنه مناسبة ولا لا؟ واش نظركم؟ قولي الحقيقة انا معاك. نقول لك الحقيقة خوشي، شنو هو اللي خرج على هذا الشيء؟ شنو هو اللي خرج على هذا الشيء، على هذا الغلا هذا؟ هما الشناقه. دابا اغلبية ديال الصباح هذا كيشريو الحواله، ما مخلينش الدرويش اللي غيجي عايد. بحال واحد المراة كانت باغا تشري حولي الصباح، عطات 80000، جا الشناق زادو 6000، خدو 86000، داه غيعاود فيه البيع. انا ديتو في موطوري ما نكذب ما والو. يعني يقول يا الشناق عطا شريه جاب حولي، ما بغاتش تشري حولي، جات 6000 حولي، عطات فيه 4 دراهم، عطات فيه 80000 ما بغاش. جا الاخر اللي شادو الشناق دار 86000. الشناقه مالهم معانا اخويا العزيز؟ دار 86000، اقسم فمي بالله قدام الشاشة وبغيت الشيبان لما دار 86000، اقسم فمي بالله الرحمن. يعني دار 86000 حرم على السيدة وداه في الطريق، ومني غادي بيه في الطريق غيدي غيبيعو ب 100000، وقال لي بفمو. انا نقول الحقيقة في مباشر، كما دويت هذاك العام ندوي هذا العام عاوتاني. الله يعطيك الصحة والرحمن معاك. الله يسهل اخويا العزيز، الله يعطيك الصحة. غادي اخويا يعني ها انتم تمشي لي انا معاك. الله يحفظك. اجي عندي ها انتم الاخوان، يعني اللي قال السيد قال كلمة الحق، يعني شناق جا شرا حولي بثمن وبغى يبيعو بثمن اخر، يعني هو من حقه. ولكن باش انك تشوف يعني في الظاهرة هذه الشناقه كي كثروا، هذه كلمة هذه راه مرفوضة الاخوان، هذه راه يعني ظاهره ولا كنشوفوها. يعني راه الله يشوف من حال الدرويش الصراحة، الله يشوف من حال الناس اللي ما بحالهمش. يعني كما كتشوفوا معنا والرئيس، وانت اش اخبار السوق اليوم الرئيس؟ الغلميه رخيصة. وانت راه قال لك الحولي واصل 100 الغلميه رخيصة، لا مشيتي للكواري يقلبوك على ب 10 دقات. وراه بنادم تيقول لك الا جيتي للسوق الحولي ديال الكوري 160 تاخذيه في السوق 70000. ودابا بيني وبينك الحاج، مول 30000 40000 واش يعيد هذا العام؟ مول 30000 يعيد احسن عيد. باش غيعيد؟ هما اقل من 30 شو قداش؟ هادو شحال داير ليهم هادو؟ هادو 28 شو قداش؟ 28000 ريال. ها انتم الاخوان 28000 ريال. واش حواله ولا حوليات؟ حوليات بروجيات. بروجيات. ها انتم الناس ديال البروج اللي بغى ياخذ الحولي ديال البروج حوليات 28000. يعني الناس تقول لك 30000 ما تجيبش، ها هي 28 جابتها الاخوان. على سلامتنا بعدا لقينا شي واحد والله يرحم لك، ماشي مشكل تبان اول واحد غادي نشوفو دار حولي. الله يرحم، شوف 28000. الله حنا نصحناك لوجه الله. الله يعطيك الصحة. ملي قلت لي 28000 الله يفرحك. الا مشاو الكوري كيقلبوهم كيديروا لهم قندو والملح، وإلا مشاو للسوق كيتخيروا في المشرى. وانا دابا بيني وبينك في السوق هذوك اللي كيبيع فيهم 40 50، هذوك اللي كيبيع فيهم 40 50 في الكوري تاخذهم هنا ب 26. ها انتم الاخوان 28000 ريال. ها انتم اجي اخويا قولها لي، اجي قول انت. مرحبا، الله يعطيك الصحة. 28000 اللهم بارك. هذا 28000 مليحة. 28000 اخويا، 28000 راه شوية. 28 بعدا راه سمعني 28000 راه كاينه واحد 28000. راه مالف هذاك النهار واحد قال لي 30000 بقى كيرضع من عند مول 30000 راه يعيد دابا، راه مول 30000. ها انتم الاخوان راه يعيد بشوي. 28000 الله يعطيه الصحة، الله يرحم لي الوالدين، الله ييسر لي، الله ييسر، الله يعطيه الصحة. يعني الاخوان انتم حوالي 28000 اللي ما بحالوش راه انتم راه تعيد هذا العام، الله يعطيه الصحة، الله يسهل عليكم خويا العزيز. يعني انتم 28000 ريال راه كاينه باش ما نكذبوش على الناس نبقاو نقولوا الغلا الغلا الغلا. ها هو السيد قال لكم كاين الحوليات 28000 ريال، يعني حوليه ديال 28000 راه كاينه. يعني ها انتم الاخوان كيف ما كتشوفوا معنا. واش نظركم يعني واش دايزه ولا ما دايزاش؟ الله اعلم الاخوان، ولكن انتم فين هو خويا؟ ورينا هاد الحولي ديال 64. شحال هادي الحاج؟ هذه بغينا بها 42. 42000. ها هي حوليه 42. والمركز هذه منين الحاج؟ من الطوالع ذاكره. هذه طوالع، هذه من سليمان هذه. بغينا نسولو مول المركز. قول لي. بغينا نسولو قدامه الحقيقة والصراحة لله. شحال كتقول فيها؟ 42 بغيت فيها. ها؟ 42000 بغا فيها. ها انتم الاخوان، ها انتم الله. قال لك واحد السيد قال لك ما خاصناش نبقاو نعيدوا بالنشوه. علاش بغيتك تجاوبنا على هذا السؤال هذا؟ قال لك النشوة ما خاصناش نبقاو نعيدوا بها. اذا كانت حوليه سنان حليب. وكاين اللي ما بحالوش، قول ليه كاين اللي ما بحالوش. انا عندي 30000 نعيد ولا ما نعيدش؟ كلشي يعيد. كلشي يعيد. فين هي الحولي ديال 30000 باقي ما لقيناش. يصاوب الله. يصاوب الله. الله يدير لك التاويل. الله يسلمك. قول لي باش هذا ما يبانش وجهك، ما يبانش وجهك. هذا راه كيبيع لك في نعجة راه جامعه، راه عندها 5 ولدات ولا 6. هذاك راه حوليه. لا حصلوا، هو حصل. شوف في الكاميرا، اسمع شو المعقول، اسمع شو المعقول. جامعه واش داير بصح ولا كضحك؟ والله تاجي بصح راه جامعه قلب. الحاج راه هادشي هو اللي كيخرج على هاد السوق، راه هادشي هو اللي كيخرج على هاد السوق هذا، راه هادشي هو هذا، راه هادشي هو اللي كيخرج على هاد السوق هذا. هذاك جاي من لاباس ما عارفش، خليه صافي خليه. لا حريفي حريفي. شوفوا سنانها الحاج، شوفوا سنانها حوليه. ورينا سنيناتها الحاج اذا كان ممكن، ورينا سنانها الحاج. ها انتم سنان، ها انتم سنان الحليب، سنان الحليب. ها انتم كذبتوا على السيد. امر 64 شافنا وين؟ لا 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 لا، شوفوا الحولي، احنا شوفوا الحولي. اللهم بارك، مليح مليح تبارك الله. ها انتم 64000. ها انتم 64000 ريال. واش في نظركم هذا الثمن؟ اش بان لكم دابا على المباشر 64000؟ شحال الخير هذا خويا العزيز؟ دوي. لا ما باينش وجهك، قول لي الثمن هذا. ها انتم الاخوان 64000 ريال. من حقه من حقه، يلا نمشيو اخويا العزيز. مرحبا. 64000 يعني هذا العام الكسابه ما بقاوش قادرين يهضروا. الغلا الله يرحمنا والله يشوف من حالنا. كاين الغلا هذا العام، هذا العام هذا شنشيط. راه بيني وبينك الشناقه خرجوا على السوق اخويا العزيز. بحال دابا السيدة باغا تشري حوالي 80000، زادوا واحد 6000 داب 86، غادي في الطريق غيبيعوا بواحد 100000. واش هادشي؟ اقسم فمي بيض الرحمن هادشي قدامي الصباح. والله ما نكذب عليك بالله. دابا بيني وبينك هذا اللي قالنا 64، واش يستاهل 64؟ ما يستاهلش. الله يشوف من حالنا. والله يدير شي شاوي. شوف راه واحد قال لي عنده الحواله ب 60000 جملة كيبيع فيهم. جملة. هانتوما هذا العام هذا كلشي غيدور المرجان. اللهم مرجان. كلشي حاول يدير 1000 ريال الكيلو. قول لي الكيلو. الله يعطيك الصحة. هانتوما هادو 60000 الواحد، 58 الكيلو. هانت المليح راه كاين بعدا. ها المليح. هاي بشحال الثمن الله اعلم. باطرون السلام عليكم. شحال هنا؟ ها الله تا 56. السهل السهل اللي بغى يعيد. ها انتم الاخوان 56. تبارك الله مول مليح. الخير اللهم بارك. ها انتم 56000 ريال. المليح اللهم بارك. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام راه ماشي راه المليح المليح اللهم بارك. الخير 56000 اللي بغى يعيد. يعني الدرويش راه يعيد هذا العام، ما نقولوش يعني راه ما بين 64 و 56، راه 56 راه زوينة على 64. يعني هذا راه هذوك السيدة 10000 راه كاين المليح. هادو هما ديك البهايم المدكوكه هي هادي. يعني وكي كان الخير اللهم بارك والثمن المناسب. وشي كلمة الرئيس، وش كلمة على الحاج. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا، الله يحفظك خويا العزيز، شكرا بزاف. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا كان هذا المتشول ديال الحولي. للاسف يعني لقينا حوليه صغيرة 28000 ريال، حولي ديال 30 ما كاينش الاخوان هذا العام. الى هنا مشاهدي قناة شوف قناة شوف تيفي بهذا القدر، على ان نلقاكم بث مباشر اخر. شكرا والى اللقاء. اليوم اخويا العزيز. لا كل يوم ما وصلناش شوية سي بعدا راه دار المشروع البارح ما دارتش الشمع كاع. مشاهدي قناة شاب قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في هذا البث المباشر مباشرة من مدينة المحمدية بالضبط. انا في سوق اللويزيه كما كنتم معنا مشاهدينا الكرام. بعد ما جينا نشوفوا يعني اليوم الثمن ديال الحولي، الثمن ديال كل حاجة، اثار استغراب ديالنا الثمن ديال جوج حواله هذا الحولي هذا الاخوان. وهذا الاخوان الثمن ديالهم بجوج 10000 درهم. واش نظركم انكم في الاستطاعة ديالكم غتشريو حوالي ب 10000 درهم؟ واش نظركم هاد الجوج هادو يستاهلوا مليون ولا لا؟ كما كنتم معنا مشاهدينا الكرام، فكما قلنا ان مولاهم طالب فيهم مليون، كيف ما كنتم معنا مشاهدينا متبعينا، يعني مولاهم عطاوه، يعني قبيلة عطاوه، يعني امامنا عطاوه 120 130، كاين اللي عطى 140000 ريال، رفض انه يبيع، قال لهم طالب فيهم مليون. الحواله بجوج ملي سولناه قال لك انه عالف وعالف يعني بزاف، يعني كما كنتم معنا مشاهدينا الكرام، فهادو هما الحواله ديال المليون، يعني كما تشوفوا معنا الحواله بجوج، يعني الثمن ديالهم 10000 درهم. في نظركم واش 10000 درهم ثمن مناسب؟ واش في نظركم انتم في المستطاع ديالكم انكم تشريو حوالي بالثمن هذا؟ واش يعني مليون يعني في نظركم ثمن مناسب ولا لا؟ فانتم كما كنتم معنا مشاهدينا الكرام، يعني هاد جوج حواله هادو مولاهم طالب فيهم 10000 درهم هنا في السوق ديال اللويزيه نواحي المحمدية، كيف ما قلنا 10000 درهم جوج ديال الحواله الاخوان. انتم كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا متبعينا، جوج حواله ب 10000 درهم. واش في نظركم يعني انتم في المستطاع ديالكم انكم تشريو؟ يعني كما كتشوفوا الحمد لله حولي راه مليح الاخوان، مليح اللهم بارك، كاين هذا والاخر راه هو يعني راه مليح، ولكن الثمن واش نظركم متناول؟ واش نظركم كاين رخا ولا لا؟ واش نظركم كاين الهوته ولا لا؟ فانتم كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، يعني هادو هما الاثمنه ديال كل حاجة. فهذا الحولي هادو 2 مليون، يعني كيف ما قلنا، يعني انتم الاخوان، يعني مولا واحد عطاوه واحد 80000، قال لهم لا، واحد قال لهم 120000 ريال في واحد، يعني انتم وهذا انتم اللي حسب السيد دابا راه المليح الاخوان، المليح كاين، ولكن الثمن واش نظركم هذا يعني الثمن يستاهل مليون؟ فما عرفتش يعني اللي خلى، يعني ولي كنشوفوا ان الخرفان الثمن ديالها كيطلع طلع الصاروخي، ما عرفتش اللي خلى ان الاثمنه وصلات وارتفعت حتى لهاد الدرجة هذه، ولينا كنشوفوا ان حولي كتلقاه بمليون، حولي كتلقاه يعني بالثمن هذا، فلا حول ولا قوة الا بالله. الله يشوف من حال الدرويش. كما كنتم معايا مشاهدي شوف تيفي، فانتم معنا على المباشر مباشرة من مدينة المحمدية، جوج حواله مولاهم طالب فيهم مليون، كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، يعني مليون. واش في الاستطاعة ديالكم انكم تشريو جوج حواله بمليون؟ واش نتوما كمغاربه تقدروا تشريو حولي؟ انتم الاخوان اللهم بارك راه مليح، ولكن راه غالي الاخوان، انتم اللهم بارك المليح كاين، ولكن الثمن يعني راه، فانا كراي شخصي ديالي مليون بزاف الاخوان، كرأي شخصي ديالي مليون بزاف الاخوان، كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا، يعني راه كاين رواج وكاين حركة كبيرة الاخوان، يعني الناس راه كيجيو كيتقداو، يعني كاين بحال هادشي مثلا هذه طالب فيها مولاها السيد. ها هي رسالة الاخوان، الله يرحم الوالدين اللي بغاو يشريو، الناس اللي غيشريو العيد الاخوان حضروا ريوسنا، الناس اللي غيشريو العيد ردوا البال من المريضة، ردوا البال من الحواله المراض. راه كاين الاخوان اللي مع شي تلاقينا مع شي ناس دابا الله يرحم لهم الوالدين، قال لي خويا زيد راه كاين شي بهايم هنا كيبيعوهم الناس، كيبيعوهم مراض وما كيخافوش الله. نحضروا ريوسنا الاخوان، يعني على الاقل كنا غنشدوا معنا شي واحد حريف اللي كيعرف، راه ما يمكنش يعني عمرني يعني واحد المعلومة كنت عارفها انا، كيقول لك الحولي ديخ، يعني الحولي ديخ، انا ماشي الناس حبيبي حولي ديخ بالشمس، كيقول الحولي مريض في راسو، يعني حولي عنده مريض في الدماغ ديالو، يعني تيكون مريض بزاف. الناس كيشري حولي كيلقاه واقف كيدير الدار كيموت ليه، راه كيكون مريض في راسو. نردوا البال ريوسنا، نحضروا ريوسنا، يعني كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، المليح راه كاين، الثمن حتى هو كاين الاخوان، يعني كما وريناكم قبل لحظات حولي بمليون، يعني هو جوج حواله بمليون. واش نظركم نتوما تقدروا تشريو جوج حواله بمليون؟ واش نظركم نتوما في الاستطاعة ديالكم انكم تشريو جوج حواله بمليون ولا لا؟ فانتم كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام مباشرة من سوق اللويزيه مدينة المحمدية، كما قلنا التمام كاين الخيرات ديال الله كاينه، كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا، فانتم معنا على المباشر مباشرة من محمديه، كيف ما قلنا الحواله ديال المليون هما هادو، هانتوما مولاه هذا كل حدا طالب فيه مولاه مليون. واش نظركم ثمن مناسب؟ واش نظركم هاد جوج حواله هادو يستاهلوا الثمن ديال المليون؟ وقع واحد الاخر داه، هانتوما الاخوان، هانتوما اللهم بارك. واش يستحق هذا 100000 ريال ولا لا؟ واش نظركم 100000 ريال قليله في حقه ولا غالية؟ فانتم كما كتشوفوا، فكما قلنا الخيرات ديال الله تبيعات بمليون بجوج مليون كلشي ديال الله، ولكن شوفوا من حال الدرويش شوية، حيت كاين مواطن مغربي اللي ماشي في الاستطاعة ديالو انه يشري حولي بهذا الثمن، كاين مواطن مغربي اللي ماشي يشري حولي بمليون او بجوج الملايين. فالله يشوف من حال الدرويش، الله يشوف من حال الناس اللي بحالهم. الحمد لله راه كاين الحوليات 120000، غير هو الله يدير التاويل ديال الخير، الله يرحمنا، الله يشوف من حالنا. الى هنا مشاهدي قناة شوف، قناة شوف تيفي، القدر على ان نلقاكم في مباشر اخر. شكرا والى اللقاء. مشاهدي قناة شعب، قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في البث المباشر العاجل مباشرة من مدينة المحمدية. واخيرا لقينا يعني حوليات، يعني الثمن، لقينا الثمن ماشي الحوليه ولا حولي، هو واش الثمن مناسب ولا لا. فكما قلنا واخيرا لقينا حولي يعني الثمن ديالو 1400 1300 درهم. فانتم كما كنتم معنا مشاهدينا الكرام، حوليات طالب فيهم مولاهم 1400 درهم عفوا جملة كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا، يعني حوليات طالب فيهم مولاهم 1400 درهم. واش نظركم يستاهلوا الثمن هذا؟ واش نظركم يعني هاد الحوليات هادو اللي طالب فيهم 1400 درهم باقيين صغاراش بزاف، يعني ما ديزيش في الذبيحة، ماشي بنات العام، يعني شي اللي غيديهم الكسيبه. فانتم كما كنتم معنا مشاهدينا الكرام، فالثمن ديالهم 1300 1400 درهم، يعني جملة كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام كلهم بهذاك الثمن. يعني واش نظركم هذا الثمن مناسب؟ واش نظركم يعني 1300 درهم 1400 درهم في متناول الجميع؟ واش نظركم؟ انا يعني الحمد لله نقدروا نقولوا ان الدرويش غيعيد هذا العام، واخا هذه الحوليه يعني كيف ما قلنا طالب فيها مولا يعني 1400 درهم، يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا متابعينا 28000 ريال اللي كيقول فيهم مولاهم هادو، يعني جملة كيف ما كتشوفوا معنا اللهم بارك. يعني الحمد لله غير ملي لقينا يعني حوليه ب 1300 درهم، الحمد لله ملي لقينا حوليه بالثمن هذا. فيعني من بعد ما شفنا الغلا بزاف، يعني بنادم كيطلب حوالي مليون، اللي كيطلب حوالي 60000، اللي كيطلب 70، اللي كيطلب 90، اللي كيطلب 100، اللي كيطلب 120، اللي كيبيع المريضة، اللي كيدير بزاف د الحوايج. فالحمد لله هنا يعني في سوق اللويزيه كاين المليح، الحمد لله في سوق اللويزيه يعني الناس كيخافوا الله، يعني كيف ما كنتم معنا مشاهدين ومتابعينا، يعني كيف ما قلنا حولي يعني كما قلنا خويا يوسف، واش كاين الحولي موجود اخويا؟ الثمن موجود الحولي اخويا العزيز، هي الثمن راه طالع، يعني راه داكشي باغي تجي الحولي اخويا، راه الا بغيتي تشري شي حاجة مليحة راه 80000 وطلع الفوق، شي حاجة قل ما الله يشوف من حال الدرويش هذا العام. يعني كما قلنا الاخوان هذه حوليه ديال الدراوش، يعني هذه الحوليه هذه ديال الدراوش، يعني باش انك غتجيب حوليه يعني بهذه ب 1300 1400، هذه ماشي الذبحة، هذه ماشي ديال الذبحة، هذه ديال الكسبه العام الجاي، يعني خصك تكسبها العام الجاي الكساب، يعني هذه طليق يعني 120، يعني كما قلنا انتم كما كتشوفوا. يعني خويا محسن هادو نعجاج خاصين الولاد، هادشي اللي كاين اخويا، راك ديك الحوليات صغيورات نعجاج، يعني انتم راه باقيين صغاراش يكسبهم العام الجاي، يعني كما قلت لك الكسابه. وبعدا خويا محسن الحمد لله ملي لقينا نعجب، بعدا لقينا الثمن ديال 28 26000، راه كنت اخويا ولينا كنتمناو نشوفوا ثمن، ولينا كنتمناو نسمعوا الثمن ديال 30000 ريال 35000 ريال، راه ما كاينش. ها وليت كتشوف حوليها مع كرشمو في كرشمو، يلاه مزيول باقي كيرضع كيقول لك مولاه شحال هذا، راه كيقول لك واه 70. خويا يوسف شي حاجة للدراوش، شي حاجة للدراوش اخويا العزيز، كاين هنايا كاين الحوله تجيب 50000 ريال هو ديال الدرويش، 50000 ريال غتجيب حولي اللي نقدروا نقولوا شحال هذه واحد 4 سنين ولا 5 سنين دابا كنتي كتشري ب 30 26 28 50000 ريال دابا اخويا العزيز. هذا هو الثمن. الاخوان اللي عنده شي تساؤل مرحبا، اللي بغى يعرف الثمن ديال شي حاجة فاحنا راه الاشارة، اللي بغى يعرف كل حاجة فاحنا هنا باش نقول لكم الثمن. الاخوان حنا راه الاشارة كما كتشوفوا معايا مشاهدي قناة شعب قناة شوف تيفي، يعني كما قلنا المليح راه كاين، غير هو المليح بثمنه، يعني المليح بثمنه، يعني راه ملي كدور وكتشوف كتقول اللهم نشري واحد الحولي 70 و80 ونشري هاني كنعرف مولاه يكون ثقة، ولا نشري حولي مريض، يعني راه الله يحضر السلامة. فكما قلنا هادو هما الحواله ديال 28000 ريال، يعني راه اللهم بارك، يعني كيف ما كتشوفوا معايا مشاهدينا ومتابعينا 28000 ثمن هاد الحوليات هادو كيف ما كتشوفوا مولاهم طالب فيهم 28000، يعني وكاين اقبال، الناس راه كيجيو يشريو. خويا يوسف تحياتي اخويا مرحبا، يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، يعني هادو نعجات، يعني كيف ما قلنا حوليات صغار طالب فيهم مولاهم، يعني كيف ما قلنا 28000 ريال، وراه بحالهم الاخوان هادو كطالب فيهم مولاهم 40000. خويا يوسف، خويا يوسف هما زوينين الكسيبه فعلا. خويا محسن هادشي اللي قلت لك انا، يعني الكساب هذا اللي كان شي واحد ياخذهم جملة العام الجاي، يعني العام الجاي ياخذهم جملة 28 يطيحهم بهادي، ياخذهم الا كان جملة ياخذهم واحد 23 ولا 20، اللهم بارك الخير هذا اخويا. خويا جي شي نهار سوق بني ملال مرحبا بك، مرحبا اخويا، وتحية خاصة للناس بني ملال والنواحي اخويا. يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، يعني راه هما زوينين الكسيبه فعلا. خويا محسن شحال الثمن ديال الخروفات خويا العزيز؟ الثمن ديال الخروفات اللي كاينين ها انت اخويا بحال هادو كطالب فيهم مولاهم 30 40 حتى 50، كاين طالب فيهم 64، هادو اخويا اللي كاينين هنايا راه طالب فيهم مولاهم 28، هذا مولاهم الهوت، هذا راه جاب بزاف والناس كيتقداو، يعني بقاو غير هادو دابا، وهادو يعني طالب فيهم مولاهم 28000 ريال. يعني اش من سوق هذا خويا محمد؟ هذا خويا سوق اللويزيه، هذا الحد ديال اللويزيه نواحي ديال المحمدية اخويا، الجهة ديال الدار البيضاء. فانتم الاخوان يعني كيف ما كتشوفوا معنا، يعني اللهم بارك الخير ديال البلاد الحمد لله. يعني ملي لقينا حولي بالثمن الحمد لله، ملي لقينا حوليات يعني كيف ما قلنا ب 26 28000، الخيرات ديال الله هذا الاخوان. يعني انتم كما كتشوفوا الخير اللهم بارك، يعني كاين الحوليه ديال 70، كاين هذا العام حوليه واصل 80000 الاخوان، راه حوليه واصل 80000 الاخوان هذا العام. الله يشوف من حال الدرويش، الله يشوف يعني كيف ما قلنا. يعني الاخوان، يعني خويا مراد، لا داعي اننا نعايروا الناس، لا داعي اننا يعني نسبوا الناس، فكيبقى هو كساب ضارب عليه تماره. اللي جينا نهضروا اخويا العزيز راه ماشي شفاره ولا ما نقولوش كساب شفاره، هو شوف نشوفوا شي حاجة الكساب تا هو راه كيشري كيبيع، يعني الله يشوف من حاله. ما كندافع على شي واحد. خويا عبد الفتاح صباح الخير من سطات، تحية خاصة للناس سطات، يعني الناس ديال سطات برشيد الله يعمرها دار، الناس اللي عندهم الخرفان الملاح، يعني الكسيبه المليحه سطات، يعني قلعه سراغنه، الله يعطيكم الصحة. خويا محمد مرحبا خويا سوق اللويزيه، وجي مرحبا بك اخويا في المحمدية. يعني ها انتم كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا، فهادو هما الحوليات ديال 28000، واش يستاهلوا 28000 ريال ولا لا؟ واش يستاهلوا 26000 ريال؟ يعني كاين اللي كيطالب فيهم ولا 26 28، هما راه ملاحات الاخوان، يعني ملاحات باش ملاحات، ما فيهمش الصوفه بزاف، الصوفه قليله ومليحه. يعني ها انتم الصوفه راه قليله. خويا ايمن صباح الخير من كازا اناسي، تحية خاصة الناس اناسي وناس دار بيضاء. خويا ادم الله يستر الجميع. خويا يونس واكل الميكاد الحوليه، خويا واش كنتي معاهم؟ ما نبخسوش الناس الاشياء ديالها خويا العزيز، حنا راه كنقولوا الله اعلم، يوكلها الميكا يوكل هذاك الشيء التقليد ديالو هو اصلا. كما نقول لك راه ملي كتشري اخويا، ملي كتشري الحوليه راه ماشي كتشريه باش انك تشبع في كرشك، كتشري تقرب الله عز وجل. كما قلت لك هذه هي الاخوان، انتم كما كتشوفوا 26000 28000 خروفات ضعاف. خويا محمد خروفات ضعاف شوية، واخويا راه 26000 ريال، راه الحمد لله ملي لقينا قلت لكم الحمد لله، ملي لقينا خويا حسن راه الهوته هذه، راه هادشي علاش انا خويا دويت، راه كما قلنا الحمد لله، راه كما قلنا باش تلقى حولي بهذا الثمن هذا اللهم بارك. خويا عزيز شوف الخروف، خويا العزيز راه شفنا الحولي راه طالع صاروخي يا خويا، ها الحولي طالع اخويا باش انك تلقى راه كاين كتسمع 70 80 90 100، كاين واحد طالب جوج حواله مليون، الله يشوف من حال الدرويش اخويا. يعني خويا علي ملاح تبارك الله، تحياتي اخويا علي. خويا انوار حوليات مليحات فعلا خويا العزيز، تحياتي تبارك الله عليكم. يعني كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، يعني الحمد لله راه الخير كاين والثمن ديال كاين. اخويا مصطفى كلشي غيشري ان شاء الله، الله يسهل للجميع. فعلا اخويا مصطفى يعني كما قلنا، يعني راه كما قلنا اخويا مصطفى، يعني راه الناس غير كيتخلعوا دابا، كتلقى كلشي كيقول لك وانا اللي ما غنعيطش، وانا اللي ما غنشريش، وانا اللي الحولي غالي، وانا اللي الحوليه غالية، وهذا العام انا تقولبت. الاخوان وقل ما يصيبنا الا ما كتب الله لنا، كل واحد غيدير المكتبة ليه، كل واحد غيدير رزقه. خويا ابراهيم تحياتي من اولوز، تحية خاصة لناس اولوز. خويا انور تبارك الله تبارك الله الخير هذا خويا، اللهم بارك. تحياتي خويا انور، الله يوفق الجميع فعلا اخي، الله يدير التاويل ديال الخير. يعني كيف ما قلنا، يعني الله يرحمنا، الله يشوف من حالنا، كل واحد يجيب رزقه فعلا خويا انور، كل واحد غادي يجيب غير المكتبة ليه، كل واحد غيدي رزقه. يعني خويا ابو مجد الله يكون في عون المسكين، هو اللي ياكل العصا. اخويا شوف راه الله يشوف من حال الدرويش، الله يشوف من حال الناس ما في حالهمش فعلا، ولكن اخويا نقدروا نقولوا راه لا بغيتش المليح المليح بثمنه، حيت راه ما يمكنش اننا نقولوا غنمشيو غنجيبوا حولي مليح كبير، باغي كيقول لك انا باغي حولي بكرونو، حولي غالي، حولي هادي، وبشحال كيقول لك مولاه 70 80 90، تقول له لا غالي. لا الاخوان نصليو، يعني نهضروا نكونوا منطقيين الاخوان، نكونوا منطقيين. المليح بثمنه، المليح بثمنه، الحولي ديال 40 50 راه كاين، ولكن ماشي بهذيك السمونيه والملوحيه ديال الحولي ديال 100 120. بحال ها انتم الاخوان، هذا طالب فيه مولا 60 اللهم بارك الخير، هذا مولا طالب فيه 60 المليح، هذا المليح، هذا المليح ديال السردي اللهم بارك والهوشه. يعني الثمن راه مناسب، حيت ما يمكنش انك كيجي واحد كيقول لك شحال هذا كتقول لي 60 تقول غالي، هذه 30. دابا واش هذا 30 الاخوان؟ غير رجع حنا ندوي تقول لك دوي علينا وجيو علينا. يعني ها انتم هذا واش تعطي فيه 60؟ يعني لا، يعني هذا نقدروا نقولوا حشومه ان واحد يجي يعطيه 30000 40000 في هذا الحول. يعني هذا 60000 ريال 58 راه المليح اللهم بارك. والحوليات كيف ما قلنا راه كاينين. خويا عزيز تبارك الله فعلا، خويا حسن الله ما كاين احسن من البلاد فعلا. اخويا العزيز راه البلاد اخويا، راه بلادنا اخويا، المغرب ديالنا الله يخليه لينا اخويا. راه شي بلادات اخويا بلا ما شي ناس باش ما يتقلقوش، راه شي ناس كيشدوا الصف على الحليب، فما بالك الخرفان. راه الحمد لله المليح كاين اخويا العزيز، راه كلشي غيعيد. راه كنقدروا نقولوا ما يمكنش انك شي دار، ما يمكنش انك تشوف شي دار وما تلقاش فيها اخويا العزيز الشوا، وما تلقاش كلشي كيعيد الحمد لله. كاين اللي ما كيعيدش ما بحالهمش، الله يشوف من حال الدرويش، الله يشوف من حال الناس ما بحالهمش واللي ما عندهمش. يعني كما كتشوفوا معنا مشاهدينا، هادو الثمن ديالو اخويا بين 50 55. فعلا اخويا، راه خويا عبدو، خويا ابو مجد، راه ما يمكنش اخويا انك كيقول لك 60، راه نكونوا منطقيين، راه ما يمكنش يقول لك 60 باش انك تنقص ليه واحد 5000 ولا 6000 حتى 10000 وكيسر لك، يعني وكيبيع بيع وشاري كيف ما كنقولوا حنا. راه ما يمكنش انه كيقول لك 60 غتاخذوا 60، لا، يعني راه نكونوا منطقيين. هو تيقول واحد الثمن تيكون معاول على انك انت غادي تجي غطيح ليه واحد 400 درهم ولا 500 درهم باش يطيح، باش تتقاد انت وياه، فهمتيني يا اخوان؟ يعني الاخوان ما نتخلعوش، ما نقولوش راه الشفاره، ما نقولوش راه كاين الغلا. واحد الحاجة اخرى الاخوان، يعني واحد الحاجة اخرى اللي غنشير ليها، اش من سوق هذا خويا صلاح؟ هذا خويا العزيز سوق اللويزيه، سوق اللويزيه هنا في المحمدية اخويا. يعني كيف ما قلنا الاخوان، بزاف ديال الناس تيقول لك واش الشناقه خرجوا على السوق، الشناقه هذه الشناقه. فعلا كاين شي شناقه كتلقاه مسكين كيشري حولي، هذه نتكلموا فيها منطقية، كيشري حولي مثلا ب 40 كيبيعوا ب 42 43، هذه متفقين عليها. واحد الظاهرة شفناها قبيلة، واحد السيد قالها لينا، قال لك اخي مشى يشري واحد المراة مسكينه جات الصباح بكري بغات تشري حوليه، عطات فيها، بغات تشري حوليه عطات فيها 80000، جاك تفاهم يلاه غادي تخلصوا، جا شناق عطاها، قال لي هاك زيدك 86، عطاك زادو 300 درهم، خداها ب 86000، دا في triporteur، كيعاود لي مول triporteur قال لي والله خويا زيد لك، قال لي انا راه غندي غنبيعو ب 100. هذا شناق. يعني كيف ما قلنا خويا عبدو اليوسفي ولا احسن منا في الفلاحة. لا خويا العزيز، لا، الحمد لله المغرب بلد فلاحي اخويا، بلادنا راه ما كاينش بحالها اخويا العزيز، الحمد لله. راه كما قلنا راه ما كاينش بحالنا، راه ما كاينش شي دار كتدخل لها وما كتلقاش فيها الحليب وما كتلقاش فيها الخبز وما كتلقاش فيها البنان وما كتلقاش فيها الخضرة، راه ما كاينش شي دار اخويا العزيز. الحمد لله بلادنا زوينة، الله يخليها لينا، الله يحفظ لينا بلادنا اخويا. يعني كما قلنا خويا اسماعيل، حشومه اننا الاخوان، فراه هذه رسالة الاخوان، انا كوجهه نظر حشومه اننا نبقاو نعيبوا صفة الله ونعيبوا الخليقة ديال الله، هذه بكمه ديال الله عز وجل، واش تكون ديال الزبالة ولا ماشي ديال الزبالة، فمولاها اللي غيتحمل المسؤولية، مولاها اللي غيدير التقليد ديالها. فحنا ما نبقاوش يعني نديو التقليد ديال الناس، ما نبقاوش نديو تقليد عباد الله. هو اخويا مالو اخويا العزيز، هو اخويا مالو، اقول لك شحال الثمن ديال هذا الخير اخويا العزيز؟ الثمن 72. انتم الاخوة اللهم بارك، المليح كاين المليح الاخوان، المليح اخويا الله يبارك، الله يسهل على خويا العزيز، الله يحفظك ليا. يعني ها انتم راه كاين المليح، يعني ها انتم الاخوان، يعني كما قلنا ما نبقاوش يعني خويا ابو مجد، خويا الشناقه هما المشاكل. انا حضرت ليه جاب الشناق شراه عند كتاب 50 كيطلب فيه 62. فعلا اخويا هذه راه كاينه في كل سوق، كتلقى واحد كيجي ضارب تحت منه واحد 2 المليون، كيجي كيشريها حواله خاصهم لسان يدخل معاه واحد 4 ولا 5 المليون. هذه راه كاينه اخويا العزيز، الله يدير الشاوي ديال الخير. يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، خويا جواد خويا كلشي شاري العيد ان شاء الله، الصبر شوية فعلا اخي. يعني راه كما قلنا راه الناس خاصهم غير يصبروا، يعني الناس خاصهم غير يداوي الله، يعني الناس خاصهم غير يصبروا شوية راه غياخذوا المليح ان شاء الله. يعني كيف ما قلنا يعني الناس خاصهم غير يصبروا شوية، يعني كما قلنا وغياخذوا، والله يرحمنا والله يشوف من حالنا، والله يشوف من حال الدرويش، والله يشوف من حال الناس اللي ما عندهمش والناس اللي ما بحالهمش. فكما قلت لكم الاخوان، يعني اللي كما قلنا يعني الناس اللي قال لك حنا بلادنا هذوك البلدان اللي عندهم الحليب احسن منا، لا الاخوان حنا الحليب عطيناه 200، راه كاين حوايج اخرى، راه كاين هاد الحوليات اللي كتشوفوهم نتوما 28 كاين اللي كيشوفوهم في التلفازه الاخوان. فانا ما كنتكلمش، الحمد لله بلادنا زوينة، بلادنا ما كاينش بحالها. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام مباشرة من مدينة المحمدية، يعني هادو هما الاثمنه ديال الخروف، هادو هما الاثمنه ديال الحواله. الى هنا مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، نكتب هذا القدر، على امل نلقاكم في مباشر اخر. شكرا والى اللقاء.